تخيل معايا، دازت عام، عامين، 5 سنين و10 سنين، ولقيتي راسك باقي وقف في نفس البلاصة، نفس الصالون، نفس التليفون، نفس المشاكل ونفس الأعذار. ولكن كاين فرق واحد، وجهك تزادو فيه تجاعيد وشعرك بدا كيشيب والوقت اللي كان عندك ما بقاش. هاد السيناريو ماشي فيلم رعب، بل هذه هي الحقيقة اللي عايشينها ملايين ديال الناس دابا. علاش؟ حيت نهار على نهار كيسحب ليهم بلي العمر واقف، كيسحب ليهم بلي غدا ديما كاين. خليني نسولك وحط يدك على قلبك، واش هذه هي الحياة اللي كنت كتحلم بها ملي كنت صغير؟ واش هاد النسخة منك دابا هي اللي كتستحقها؟ الا كان الجواب لا، فعلاش باقي في بلاصتك؟ بزاف ديال الناس كيسحب لهم بلي الفشل هو دير شي حاجة وتخسر. لا، الفشل الحقيقي هو ما دير والو وتبقى في بلاصتك. كتلقى بنادم عالق في نفس الخدمة اللي كيكرهها، في نفس الروتين، في نفس دائرة الصحاب اللي ما كيزيدوش بها القدام. علاش؟ حيت خايف يخرج من ديك المنطقة الآمنة كومفورت زون. ولكن الصدمة هي أن ديك المنطقة الآمنة هي أخطر بلاصة تقدر تكون فيها، حيت تما فين كنموتو الأحلام ببطء. شحال من واحد كيقول السيمانة الجاية غنبدا، الشهر الجاي غنتقيد في لاصال، العام الجاي غندير مشروعي. كيفوت العام وتدوز السنين، هو باقي جالس في نفس القهوة، كيشوف في نفس الكاس وكيشكي من نفس الظروف ما غتتغيرش الا ما تغيرتيش انت. وفوق هادشي كامل عندك واحد الجاسوس في جيبك، واحد الوحش صغير سميتو الهاتف. فكر معايا مزيان، شحال من ساعة كتقضيها وانت كتتفرج في حياة الناس اخرين؟ شحال من ساعة وانت كتحرك صبعك الفوق كتشوف في الريلزات والفيديوهات ما غتزيدك والو في حياتك؟ السوشيال ميديا ما كتاخدش منك غير الوقت، بل كتاخد منك اغلى حاجة عندك، التركيز والطاقة. كتخلي الدماغ ديالك عاجز يركز كيتاب لمدة 10 دقائق، ولكن قادر يخليه جالس 4 سوايع كيشوف الشاشة بلا ما يحس. راك كتبيع مستقبلك في بول شركة بغاتك غير تبقى تتفرج باش هما يربحوا وانت تخسر حياتك. واكبر كذبة كتكذب على راسك هي انا دابا ما عنديش الحماس، غنتسنى حتى يجيني موتيفاسيون عاد نبدا. الحماس كذبة، الحماس بحال عافية الكرتون، كتشعل داغيا وتطفى داغيا. الانسان الناجح ما كتسناش الحماس، بل كيتسنى الانضباط. شوف في عادتك اليومية الصغيرة، ديك السيجار اللي كتكمل، ديك السهرة بلا فايدة، ديك العكز على الصلاة، ديك الماكلة الخايبة. هادشي كيبان لك بسيط دابا، كتقول هانية غير هاد المرة، ولكن هاد العادات الصغيرة هي السوسة اللي كتاكل المستقبل ديالك بلا ما تحس. كتجمع عليك نهار على نهار حتى كتلقى راسك بنيتي جبل الفشل بيديك. الفرق بين الانسان المنضبط والانسان العشوائي ماشي هو الذكاء او الزهر، الفرق هو ان الانسان العشوائي عايش غير بردود الافعال. الا كان نشيط غيخدم، الا كان عيان غينعس، الا هضر فيه شي حد غيبكي. اما الانسان المنضبط فهو سيد راسو، وخا يكون عيان، وخا يكون البرد، وخا تكون الشتا، وخا يكون باغي ينعس، كينوض يدير داكشي اللي خصو يدار، حيت كيشوف للبعيد. تغيير حياتك ما كيحتاج دير معجزة في نهار واحد، كيحتاج خطوات صغيرة ولكن مستمرة. نص ساعة القراية كل نهار، ساعة رياضة، ساعة تعلم مهارة جديدة. هادشي إلا درتيه كل نهار ورا عام غتكون إنسان آخر تماما، إنسان غتشوف فيه في المراية وتحترم. بارك من الأعذار، بارك مشكا في الظروف والبلاد والزهر، حتى حد ما غيجي ينقدك، حتى حد ما غيدق عليك الباب ويعطيك النجاح في طبق من ذهب. حياتك هي مسؤوليتك انت وحدك. الا بقيتي في بلاصتك فالذنب ذنبك والخسارة خسارتك. نوض دابا،
سد هاد الفيديو، حط التليفون، خد اول خطوه، دار داكشي اللي كنتي كتعكز عليه. ولا حسيتي بلي هاد الهضره قاصحه ولكن كتقيس الحقيقه وبغيتي نتمشاو في هاد الطريق مع بعضنا، اشترك في القناه وخلي اعجاب باش يوصل هاد الميساج لكل مغربي باغي يتغير. وكتب لي في التعليق انا غنبدا من دابا، الكره دابا في التيران، علاش باقي في بلاصتك. كان معكم اسامه امبروف، تهلاو.